غازي. وش؟ وش تبغى؟ ها؟ بسة. بسة؟ نام نام بسة نام نام يما. بسة وين راح؟ راح نام. راح ينام؟ ايه. شاطر. هذا وش؟ مطر؟ ها؟ مطر؟ ما؟ ها؟ ما؟ ها؟ لازم. هذا. طيب بوسني. شاطر بابا. نروح؟ بابا. ها. يعني ارتعت؟ خفت؟ ليش ارتاح؟ ليش ابكى؟ طيب غازي قل بابا احبك. بابا احبك. ارفع صوتك. قل بابا احبك. بابا احبك. يا وين؟ اركب نفسكم. طيب ياسر وين؟ ياسر. طيب بابا وين؟ طيب جدي وين؟ طيب خالد وين؟ طيب ماما وين؟ يا غازي قل يا بابا سلام. بابا سلام. وش؟ وانت تذل من المطر؟ ايه. انت رجال كبير وتروح الديرة. كذاب اروح الديرة. ذل من رحت بالغراض عند الحريم بسرعة. انت العرس. ليش ما تروح؟ ها شاطر. ايه شمال. المطر جاك المطر. علامك خفت؟ ليش؟ ليش خفت؟ يعني هذا ايش؟ مطر. هذا الشوك. شجر. الرعد. شجر؟ ايه. وشنو؟ قسما عظما ولا بعد اجي. انت ما تستحي يوم انك تذل. انت ما تستحي على مطر تجيب الاخبار عند الحريم. وانت اللي اصغر مني رح تجيب الاغراض ودلف الفطور، ليش ما تدلفه؟ بعرف جدي يضربني. وش يقول لك؟ يقول لي تجيب الاخبار يقول يكسرها في الحوش. يقول شمال يكسرها في الحوش؟ طيب إيه؟ ما تقدر صحن التمر الصغير؟ ها؟ ما تقدر صحن التمر الصغير؟ خلاص الجو يجيب التمرة حقتنا احطها عند المشب. والله انك الشمال انك بطريخة. صح؟ صح. اروح اجيب الاخبار وبخوف. والله انك اشرد من شرد الصيد اللي يقولونه. ها انت الثاني قلنا. وش تسوون يا ولد؟ انتم ليش؟ نشرب ماء يا خالي. عظمه عظمه عظمه. مويه حلو يا غازي؟ مويه. من وين؟ انتم من وين تشربون يا غازي؟ مويه من هذه؟ هذه مويه من يا شمان؟ مويه المطر. حلوة؟